لا حول ولا قوة بالله. هاي جثة قدامكم، لا حول ولا قوة بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. السيد نائب مجلس التأسيسي أحمد السافي جاي طاير على أيامه، كرهبة مرسيدس آخر مخرج، جاي طاير على أيامه والحسابات سياسية مش يقتل العباد. هاكم تراو. هنا سيارات الشرطة قاعدة تكون موجودة. هاي البسكلة نتاع الضحية الله يرحمه، السيد اسمه ياسين النجار توفى. معناتها نوريكم السيارة، السيارة مرسيدس آخر مخرج. هذم طول نهار تاجروا بالعمال والكادحين، جاي على المرسيدس اخر مخرج، ومن بعد يقول لك احنا مع الفقراء والعمال والكادحين. مع تراو المسافة بين السيارة فين، من كثر ما هزوا طيروا السيد. هاي السيارة أمامكم، أحمد السافي تاع حزب العمال الشيوعي. هاي السيارة أمامكم جاي من تونس كما قال لك، الشرطة الفنية قاعدة تصور. السيد طاير على أيامه، جاي على حسابات سياسية يقتلوا في العباد. طيروا على أيامكم، زيدوا طيروا على أيامكم، يهلكم ربي. تحبوا طيح الحكومة وتحبوا تدخلوا بلاد في فوضى. هاي الكهرباء مرسيدس آخر مخرج.